ليش عم تبكي؟ من ظلم الدنيا، دنيا ظالمة، رأفي بقلوب الناس ما في. حيشاكم انت شو بتطلع حولك وحواليك، ما بتشوف إنسان بيرضيك عليه ياخذ الرأفة. لو كان بقول أش وضع الجماعة، ناموا جوعانين عطشانين، أش في قصتهم، ما حد بيطلع حد. بردان؟ كل من رب بسألك نفسي. برداني؟ لك ماني بردانة، لك ما عم ببرد، أقسم بذات الله بعد ما صلى الصبح فلا بحسن نام من البرد، جسمي بيباس ومعي أنا ثياب مفاصل وروس قال، ورحت سويت عملية لإيدي هاي وهلق ناوي سوي لها من البرد، والعصب عم بشد علي كل يوم هيك. سأل جيران بشكي له ليستجب هالدعوة، وإن شاء الله بيستجاب، إن شاء الله الله بيستجاب. الحمد لله يا ابني، الحمد لله. علاش بتدفي؟ علاش بدي اتدفى يا ابني؟ بتدفى بهالفرشة، ما لا عندي صوبة، لا عندي شيء، لا عندي شيء حوض، لا عندي ما.